احنا الآن بين المطر أنا والحج إسماعيل يوم السبت وهو مخط. وهذا لك الأصفر بصيروا ما شاء الله كمان. يابا يا لولي ما شاء الله. تاش ها تاش إسماعيل الآن يشيل الدي الأصفر يعني مرتاح، ما تحتاج بين الخساع ولا جنب بين الماء. ولي يلا قل لي يا أسد الدي، قل لي يا أسد يا أخوي يا زي يا أخي مي يا زي سعده يا حلو شو عندنا قوة. وهذا الكلاب راقدات هاربات من المطر. مع تحياتي وأشواقي نشيك ندخل صنعاء ما قدرناه. تاي تاي مع السر مع السلامة.